السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم خبير التجميل العناية بالشعر والبشرة هبة خالد. النهارده ان شاء الله هنحضر مع بعض وصفة من الوصفات الجميلة جدا والمتميزة جدا، لانها بتحتوي على عدد كبير جدا من الفيتامينات المهمة جدا للبشرة. كمان بتساعدك على التخلص من اي بقع او اسمرار في الوجه بمكونات بسيطة جدا، وتكلفتها كمان يعني بسيطة اوي. قبل ما اتكلم عن الفيديو بتاعي، حابه اقول ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم اشعارات الفيديوهات الجديده اول باول. كل اللي احنا محتاجينه في وصفتنا النهارده هو عباره عن 3 معالق من عصير البرتقال. وطبعا البرتقال من الحاجات المهمة جدا والمفيدة جدا، لأنه بيحتوي على كالسيوم ومغنيسيوم وفسفور. كمان بيحتوي على عدد كبير جدا من الفيتامينات، فيتامين ج وفيتامين ألف. وكمان في الوقت اللي احنا فيه ده بيخش في بعض مستحضرات التجميل المختلفة جدا، لأنه طبعا بيحتوي على فيتامينات مهمة جدا وبتساعد البشرة في تجديد خلاياها، وكمان بتنشط جدا الدورة الدموية في الوجه. تاني مكون معايا هو الحليب البودر، وطبعا ده فيه فيتامينات برضو عالية جدا. بيحتوي على حمض اللاكتيك اللي بيعمل على تفتيح البشرة بصورة كبيرة قوي. تالت مكون معايا هي نص معلقة من زيت جوز الهند ونص معلقة من ماء الورد، يبقى 3 معالق من عصير البرتقال، معلقة من حليب البودر، نص معلقة من زيت جوز الهند، ونص معلقة من ماء الورد. لو احنا بشرتنا دهنية قوي، يفضل ان احنا مش هنستخدم خالص زيت جوز الهند. طيب بنبتدي ناخد كل المكونات مع بعضها، وبنبتدي نخلطها وبنحطها على بشرتنا لمدة من 20 ل 30 دقيقة، من 20 ل 30 دقيقة. بعد كده ببتدي اشطف وشي كويس جدا، اغسل وشي كويس قوي. بعد كده برطب وشي زي ما احنا متفقين في كل فيديو بنعمله او في كل وصفة بنعملها، ان احنا لازم نرطب بشرتنا كويس جدا بعد كل استخدام. ليه الخطوة دي مهمة جدا جدا؟ لان احنا لما بنحط الماسك، المسام بتاعت بشرتنا بتبقى يعني بتبقى مفتوحة، فبيبقى ليها عرضة اكتر ان هي تلم كل الاتربة والاوساخ واي حاجة عالقة بالبشرة تقدر بتلمها بسرعة، او في الجو اللي حوالينا اتربة كتير فبينتج عنها رؤوس سودا وندبات وحبوب. فمن الحاجات اللي بتخلي البشرة يظهر فيها حبوب بسرعة هي ان احنا ما بنقفلش مسام البشرة بتاعتنا بعد كل ماسك. الوصفة دي هنستخدمها 3 مرات في الأسبوع. أولا الوصفة دي بتحد جدا من ظهور البقع السوداء في الوجه، يعني لو عندنا كلف أو بقع، الوصفة دي مع الاستمرار عليها بتزيل كل ده. بتقلل جدا جدا حجم المسام، وبالتالي بيبقى بتقلل جدا من إفرازات البشرة الدهنية. بتعالج الحبوب والبثور اللي بتبقى في الوجه، وبتنشط الدورة الدموية جدا. وبالتالي يعني بتخلي البشرة يعني فيها وقاء تام من الخطوط والتجاعيد الدقيقة. بتبيض البشرة جدا وبتمنع جفاف البشرة. كمان بيساعد على ترطيب وتنعيم البشرة بفعالية عالية جدا، وبتنظف الوجه من الخلايا الميتة اللي بتبقى متراكمة، اللي بتسبب طبعا بقع واسمرار. وكل ده لازم يعني لازم من فترة للتانية نعمل ماسكات خاصة اللي بتعمل على إزالة وتنظيف الوجه من الخلايا والجلد الميت. كمان بتساعد على توحيد لون الوجه، وبتغذي الوجه بصورة كبيرة جدا. ان شاء الله الوصفة هتعجبكم جدا وتجربوها، لانها بتحتوي على فيتامينات مليئة يعني بالفوائد للبشرة، سواء بتغذي البشرة، سواء بالبقع، يعني اي مشكلة ان شاء الله عندنا في البشرة الوصفة دي تقدر تحلها بشكل كبير قوي. دي كانت وصفتي النهاردة، يا رب تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك عشان يوصل لأكبر عدد من البنات تستفيد منه. كمان تشتركوا لي بالقناة عشان يوصل لكم كل جديد أول بأول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.